يا ترى ليه أول ما بتصحى من النوم بيبقى صوتك غريب شوية عن المعتاد أو عن الطبيعي؟ ده لأنك وانت نايم طبعا ما بيبقاش فيه كلام، فبيتكون كمية من المخاط حوالين الأحبال الصوتية، فدي بتخلي صوتك بالشكل الغريب ده اللي بتسمعه أول ما بتصحى. وطبعا ده بياخد شوية وقت لحد ما صوتك يرجع لشكله الطبيعي تاني. لو انت عايز الموضوع ما ياخدش وقت قوي، ممكن تشرب كوباية مية أول ما تصحى، بس ما تكونش كوباية ساقعة، تكون كوباية عادية أو دافية شوية عشان ترجع بسرعة لصوتك الطبيعي. شكرا جدا. سلام.